raisonnement par récurrence. قلنا هذه très important. دونك غناخد فيها لي زيكزارسيس لحقاش فيها هي عباره عن من ليكزارسيس ما غتفهموا كيفاش غادي تخدموا بها. دونك montrer par récurrence que quel que soit n appartenant à une étoile. ما معنى une étoile؟ يعني محيدا الزيرو، يعني لا بروميير élément هو 1 1 plus 2 plus etc. jusqu'à l'ordre n égale à n fois n plus 1 sur 2. إذا هنا الريكيرونس فيه 3 زيتاب مهمة. إذا خصك تكتب هاد لي زيتاب كاملين. كاينة الفيريفيكاسيون هي الأولى، الفيريفيكاسيون pour la premier élément. نحاول نكتب premier élément يعني العنصر الأول خصنا نمونطريو بأن هاد لا بروبريتي est vrai. دونك شنو هو قلنا لا premier élément؟ هو n égale à 1 n égale à 1. غنجيو لهاديك n égale à 1 وغنطبقوها في هادي. إذن غتعطينا واحد 1 fois 1 plus 1 sur 2. إذن égale à 1 vrai لأن عندي هنا 1. فوالا. إذن كتجي لا دوزيام نوت، يعني أول حاجة كدير الفيريفيكاسيون، تاني on suppose la supposition on suppose que هذيك la propriété est vraie jusqu'à l'ordre n. يعني on suppose que 1 plus 2 jusqu'à l'ordre n égale à n fois n plus 1 sur 2. إذا هذيك اللي قال لنا نمونطريوها كنسيبوزيوها أنها فري. On démontre la deuxième note. On démontre دائما كتحطوها بهذه الطريقة. On démontre que هاد لا بروبريتي ولكن المرة الثانية jusqu'à l'ordre n plus 1 كنمونطريوها jusqu'à l'ordre n plus 1 plus 2 plus jusqu'à n plus n plus 1 يعني زدنا واحد لوردر، لأن لوردر اللي غيجي لوردر اللي كيجي مور n هو n plus 1 إيكال. هنا غتكون هي n فين ما كاينه n كنعوضوها ب n plus 1. كانت n غترجع n plus 1 في n plus 1. هاد n غنعوضوها ب n plus 1 عاد نزيدو على 1 sur 2 إيكال à n plus 1 fois n plus 2 sur 2. دونك هذه هي اللي خصنا نمونطريوها. دونك في الريكيرونس هذه اون ديمونطر هذه هي اللي خصها تمونطر. دونك هذه اللي خصنا نمونطريوها. دونك اذا كنبداو من هذه باش تمونطري هاد لا بارتي كتبدا من لا بروميير بارتي د ليكواسيون وتوصل لا دوزيام بارتي د ليكواسيون. دونك منين غنبداو من لا بروميير بارتي، يعني كتجي دائما نفس الريزونمون كتعاود 1 plus 2 plus jusqu'à n plus n plus 1 égal. إذا كنبداو من يعني الطرف الأول ديال ليكواسيون وخصنا نوصلو للطرف الثاني ديال ليكواسيون. إذا لا بدينا بالطرف الأول لاحظ من 1 jusqu'à n ديجا حنا سيبوزينا شحال كيساوي من 1 حتى ل n في السيبوزيسيون اللي درنا. هاو من 1 حتى ل n سيبوزينا بأنه كيساوي n fois n plus 1 sur 2. إذا هاد البارتي الأولى غتعوضها باش ب n في n plus 1 sur 2. إذا إيكال à كوا؟ البارتي الأولى هي n في n plus 1 sur 2 plus n plus 1 هذه اللي بقات ليا. دونك جوسكا هنايا راه عندي ديجا انا في السيبوزيسيون عارفه شحال كتساوي وغنزيد هاد لوردر وكنبقى خدامه اون ميم دينوميناتور. اذا غتكون n fois n plus 1 plus 2 fois n plus 1 sur 2 égal. هنا عندي n plus 1 n plus 1 فاكتور كومان نديرو الفاكتوريزاسيون. هنا شنو غتبقى ليا n، هنا غتبقى ليا 2 sur 2. إذا وصلنا ولا لا؟ حنا وصلنا للبارتي الثانية. بدينا من لا بروميير بارتي ديال ليكواسيون
وصلنا لا بارتي الثانيه هي نفسها. داكوغ. اذا مجرد ما كديمونطري هذيك الثانيه كتجي كتقول كيلك سوا ان appartenant à un étoile 1 plus 2 jusqu'à n égale à n fois n plus 1 sur 2. يعني سهله هاد الريكيرونس مفهومه. اذا قلنا الريكيرونس فيها 3 بارتي 3 بوين. اذا اول حاجه كدير الفيريفيكاسيون بور لا بروميير اليمون. هنا لا بروميير اليمون منين كنخرجوا من هاد لونسومبل عندي ان ايطوال لا بروميير اليمون غيكون هو 1. عندي ان لا بروميير اليمون غيكون هو 0. الا ما كانش عندي الايطوال غيكون هو 0. داكوغ. اذا اول حاجه كنديروا الفيريفيكاسيون بور لا بروميير اليمون. ثاني حاجه كنسيبوزيو هذيك اللي عطاونا نمونطريوها بانها فغي وكنديمونطريوها بالنسبه لوردر n بلس 1. كنزيدو كنحطو هذه وكنديرو n بلس 1 وفين ما كاينه n كنعوضوها n بلس 1 كنعرفوا راسنا ليش باغا نوصلوا. فوالا دونك وكنخدموا كنطلقوا من هذه المتساويه الاول ديالها وكنوصلوا للطرف الثاني. غادي ندير ان اوتر اكزرسيس. فوالا l'exercice. Voilà, bien, même chose, نفس الفكرة. Montrer quel que soit n appartenant à n étoile 1 plus 3 à la puissance 3, 2 à la puissance 3 jusqu'à n à la puissance 3 égale n carré fois n plus 1 au carré sur 4. Donc إذا قلنا أول حاجة كنديرو الفيريفيكاسيون pour l'ordre 1 pour la première élément. شنو لا بروميير élément هنايا؟ دائما هو 1. إذا n égale 1 غنديرو n au carré 1 au carré fois 1 plus 1 au carré sur 4 égale 1. Donc وحنا كنعرفوا 1 à la puissance 3 هو 1. Donc il est vérifié. La deuxième note on suppose دائما غتحفظوا نفس الطريقه كتخدموا عليها لي زيكزيرسيس بنفس الطريقه. on suppose هذه اللي قالوا لينا مونطريوا راها صحيحه 1 plus 3 وكتولي عندي بحال لان من كنسيبوزيو شي حاجه كنوليو نخدموا بحال المعطى عندنا بلس جوسكا n. هاد المره قلنا حد لوردر n كنسيبوزيوها فغي يعني ديك اللي عطاونا كنعتبروها راها فغي. فوالا دونك اون ديمونطرون هكا كتكتبوها راه في لا سوليسيون خصكم تكتبوها هكا ديمونطرون 1 plus 1 à la puissance 3 2 à la puissance 3 jusqu'à n à la puissance 3 كنزيدو اوردر 1 n plus 1 à la puissance 3 égale. هنا فين ما كاينه n كنعوضوها باش ب n plus 1 à la puissance 2 وهنا غتكون n plus 1 plus 1. هاد n الاولى غتكون n plus 1 وعاد زائد هذا غتولي هي n plus 2 حتى هي au carré sur 4. داكوغ. اذا شنو قلنا كنطلقوا من هاد البارتي ديال ليكواسيون كنوصلوا للبارتي الثانيه يعني كنطلقوا من هنا وخصنا نوصلوا لهادي. داكوغ. اذا نبداو. اذا عندنا 1 plus 3 plus 2 jusqu'à n plus 3 plus n plus 1 à la puissance 3 égale. دائما نرجعوا للسيبوزيسيون حد لوردر n حنا ديجا سيبوزينا شحال كيساوي هو n كاري في n plus 1 au carré sur 4. اذا هذاك البارتي الاولى كتكون هي n كاري في n plus 1 au carré sur 4. شي واحد يقول لك منين جدي هذه راه جبناها من لا سيبوزيسيون من 1 à la puissance 3 حتى ل n à la puissance 3. اذا انا من كنجي لهنا انا كنسطر عليها
هذا هو لا سيبوزيسيون. هاد البارتي من هاد المتساويه من هذه كتعطينا هي هذه. وشنو يبقى ليا؟ يبقى ليا هاد لو تيرم نزيدو زائد ان بلس 1 على بيسونس 3 ونردو او ميم دينوميناتور. اذا شنو غتولي عندي؟ دائما ميم دينوميناتور هو 4. هذه غتبقى او كاري. هنايا غنولي نضربو في 4 لتحت والفوق غتولي 4 في ان بلس 1 على بيسونس 3. هنا عندي ان بلس 1 او كاري وهنا ان بلس 1 على بيسونس 3 هي ان بلس 1 كاري في ان بلس 1. اذا يمكن لي نفاكتوريزي ب ان بلس 1 او كاري. شنو غيبقى ليا؟ هذه درتها فاكتور تبقى ليا ان او كاري زائد 4. هنا درنا وحده اون فاكتور درنا الكاري اون فاكتور غتبقى ليا ان بلس 1. داكوغ الكل سور 4. فهمتوها؟ لأن هنا راه فاكتوريزينا ب ان بلس 1 على بيسونس 2. فوالا ايغال ان بلس 1 au carré en facteur n carré plus 4n plus 4. Le tout sur 4 égale à n plus 1 au carré fois n plus 2 au carré. فوالا هادي راه او كاري ماشي على بيسونس 3. نو هذيك على بيسونس 3. فوالا سور 4. لا غوغار. دابا هادي هي الريزولطا اللي وصلت ليها. واش هي هادي نفس الريزولطا اللي كان خصني نوصل ليها؟ لاحظ فوالا بيان. لاحظ هنايا عندك ان بلس 1 او كاري هذه هي اللي قلنا خصنا نوصلوا ليها. احنا في الكالكول وصلنا ليها n plus 1 au carré في n plus 2 au carré sur 4. دونك اذا كنكونوا مونطرينا لا بروبريتي. اذا غنقولوا كيلك سوا n appartenant à n étoile 1 plus 3 plus 2 à la puissance 3 etc jusqu'à n à la puissance 3 égale à n au carré fois n plus 1 au carré sur 4. يعني هذاك الشيء اللي عندي تما 1 à la puissance 3 2 à la puissance 3. دونك دابا فهمنا الريكورونس. كاينه الريكورونس في 3 بارتي. La vérification pour la première résultat pour la premier élément on suppose la propriété اللي طلبوا ليا نمونطريها كنسيبوزيوها راه هي عندنا كوم دوني بانها فغي وكنمونطريو pour l'ordre n plus 1 يعني كنزيدو لوردر ديال جوسكا n plus 1. مفهوم؟ دونك كنكونو سالينا كاع لي تيوب دو ريزونمون. فوالا اذا كاينه البارتي الاولى فيها دو فيديو وكاينه البارتي الاولى والبارتي الثانيه وهذه غتكون هي البارتي الثالثه نقدر نقسمها على دو فيديو. دونك بون شانس وما تنساوش لايك واشتراك باش اي فيديو جديد توصلوا به ان شاء الله. ويمكن لكم تدخلوا الانستغرام راه نحطها في الديسكريبسيون يعني في الوصف صندوق الوصف نحط الرابط ديال جروب الفيسبوك والانستغرام. والسلام عليكم.